السلام عليكم بونجور ا توت ا توس معكم زاك من جيب الباك مع زاك ومرحبا بكم في نوفيل فيديو اللي فينا غنهضروا على اول اكزرسيس ديال لامورتيسمون. بداو على بركه الله. الوغ كيف ما كيبان لنا هنايا عندنا اون انتربريز فو فورني ليتا دي زيموبيليزاسيون سويفونت ايتابلي او 31 12 2020 افون انفونتير. دونك هنا خلاصه القول كيبان لنا بلي عندنا هاد لو طابلو هذا هاد لو كومول دامورتيسمون اللي غادي تعطى لينا عنده علاقه ماشي ب 2020 عنده علاقه ب 2019. علاش؟ حيت افون انفونتير اون فو ديفيكتوي سيغتان طرافو كونطابل. نمشيو نيشان لي زيكزارسيس باش نعرفوا شنو نطلب منا. في لا بروميير كيسيون عطاونا ديتيرميني لو كومول دامورتيسمون des frais préliminaires au 31/12/2019. داكوغ، بما اننا نهضروا على الكومول واننا نجاوبوا على هذه الاسئله نحاولوا اننا نذكروا بالقواعد اللي غادي نحتاجوهم في هذا ليكزارسيس. الوغ كيف ما كتعرفوا عندنا اول قاعده اللي غنسميوها لو كومول دامورتيسمون. لو كومول دامورتيسمون شنو كيتساوي؟ كتساوي لنا لا فالور دونطري فوا لو طو فوا لو نومبر دو موا سور 1200. هادي تقدر تكون سميتها لا فالور دونطري او لا فالور دوريجين او لا فالور زيرو. لا فالور زيرو هنا هذا هو لو طو. هنا هاد ام نورمالمون كترمز لينا بلو نومبر دو موا، عدد ديال الاشهر، وهذه قسمه 1200. داكوغ، في اين حاله كنستعملوا لو كومول دامورتيسمون على 1200؟ في اين حاله كنستعملوا هاد القاعده هادي ديال لو كومول دامورتيسمون فين كيكون هنا عندنا سور 100. بلوتو هنايا سي لا فالور دونطري سمحوا ليا فوا طو فوا ام لو نومبر داني. هنا في هنا لا فالور دونطري راه هي في 0 ولا في او. هنا لو طو كونستان سي لو طو كيبقى نيشان، غير هنا سي لو نومبر داني. الوغ اللي غير خصنا نعرفو هو ان لو كومول دامورتيسمون نورمالمون كيتحسب اون اني بالنسبه لي فري. هذه كتعتبر دائما بالنسبه لي زيموبيليزاسيون اللي عندهم علاقه بلي فري، les immobilisations en non valeur. Alors que le cumul d'amortissement qui est normalement le nombre de mois qui est des immobilisations incorporelles ou la immobilisation corporelle. نحاولوا اننا نمشيو نيشان دابا الاسئله اللي عندنا. alors في la première question عطاونا déterminer في البوتيت ا عندنا لو كومول دامورتيسمون دي فري بريليمينير او 31/12/2019. كيف ما قلنا هنايا هاد لو كومول اللي نورمالمون غير خصنا نحسبوه ديال 2019. دونك هنا ديجا نيشان عطاونا لا دات باش اننا ما نتلفوش، ولكن كيف ما قلنا كاع هاد لي كومول ديال 2019. داكوغ ماشي مشكل. الوغ نحاولوا اننا نذكروا بالقاعده. كيف ما كتعرفوا القاعده ديال لو كومول نورمالمون لو كومول دامورتيسمون كيساوي le cumul d'amortissement qui s'appelle la valeur d'entrée fois le taux fois le nombre de mois sur 1200. هذه في الحاله العاديه. غير هو هنا بما ان هنا عطاونا لي فري، فلي فري نورمالمون ما كيتحسبوش باغ موا، دونك هنا اوتوماتيكمون القاعده ديال الكومول غادي نتبدل نحسبوها بهاد لا فورمول. نحاولوا اننا نشوفوا لي دوني ونحاولوا اننا نجاوبوا. كيف ما كيبان لكم دابا حنا نحاولوا نقلبوا على لا فالور دونطري. لا فالور دونطري ديال لي فري هنايا هي 140000، ها هي. لو طو هنا عندنا 20%، كنحطوا 20 هنايا. لو نومبر داني الوغ لو كومول دامورتيسمون كيف ما كنعرفوا كنحاولوا اننا نمشيو من لا دات دونطري حتى لا دات اللي عطينا هنايا. الوغ هنا عطينا 2019، دونك اوتوماتيكمون غادي نحسبوا بلي عندنا 2018 هاي لا دات دونطري و 2019. بما ان قلنا لي فري كيتحسبوا من لاني دونك ما كناخذوش اون كونسيديراسيون لو نومبر دو موا. دونك كيف ما قلنا عندنا 2018 زائد 2019 دونك فوا 2 سور 100 56000. Donc le cumul ديال les frais هو 56000. Alors في la question الثانيه هنا طلبوا منا اننا on doit déterminer le taux d'amortissement ديال les constructions. هاي الكونستركسيون خصنا نحاولوا اننا بعدا نقلبوا على لو طو. هنا عندنا لو طو نورمالمون 20 ans. داكوغ، الوغ نذكروا بالقاعده ديال لو طو. هنا في لو طو d'amortissement اللي خصنا نعرفوا ان لو طو كيساوي 100 على لا دوري، هادشي اللي كنا كنحسبوا على العام، اولا 1200 على لو نومبر دو موا. داكوغ، الوغ كيف ما قلنا هنايا نورمالمون هنا كيف بما اننا عطاونا في لا دوري نيشان 20 عام، دونك ما كاينلاش اننا نحسبوا بلو موا. دونك اوتوماتيكمون هنا غادي تكون الجواب هو 100 سور 20 هو 5%. ولا بغينا نحسبوها باغ لي موا اش غادي نديرو؟ بحال عندنا هنايا 20 عام، دونك بما ان كل عام فيه 12 شهر دونك اوتوماتيكمون غادي نديرو 20 في 12 فوا 12
اللي هي حتى هي في الاخر غتخرج لنا 5%. دونك كيف ما المهم هذه غير واحد النصيحه فاش تكونوا كتخدموا لي زيكزارسيس. على بالكم هنا عطينا نيشان لي زاني اوتوماتيكمون نيشان كنحطوا اننا كنخدموها بلي زاني بالقاعده ديال لي زاني. لا بحال دابا في هذا ليكزامبل هنايا عندنا 6 و 8 موا، هنا غادي نحتاجوا هذه القاعده. ندوزو دابا ليكزارسيس سي اللي فين طلبوا منا اننا نحسبوا لا فالور دوريجين دو كاميون فولفو. واخا ماشي مشكل. هنا كيف ما كنجيو كنحاولوا اننا نشوفوا اما لي دوني اللي عاطينا هنايا. عطينا ان كومول دامورتيسمون اللي خصنا ناخذ بعين الاعتبار هو ان هاد لو كومول دامورتيسمون اللي عندنا هنايا ديال هاد لي دو ماتيريال دو ترونسبور ديال فورد ديال لو كاميون فولفو. هادي من واحد الناحيه. هنا كيبان لنا ان في لا دات دونطري بجوجهم تشراو قبل من 2019 دونك وما تباعوش في ديك لا دوري. دونك اوتوماتيكمون ان هاد لي دو زيموبيليزاسيون قبل من 2000 زعما قبل من 2020 دونك داخلين في هاد لو كومول. واخا دونك عندنا لا فالور دونطري ديال فورد وطلبوا منا لا فالور دونطري ديال لو كاميون فولفو. واخا ماشي مشكل. نذكروا بواحد القاعده اللي خصنا نعرفوها. اللي غير خصنا نعرفوا هو ان نورمالمون فاش كنبغيو نحسبوا لا فالور دوريجين ولا لو طو دامورتيسمون ولا لا دات دونطري دائما كنخرجوهم من هذه القاعده اللي هي القاعده ديال لو كومول. كيف ما كيبان لكم هنا في القاعده ديال الكومول عندنا كاع هاد لي دوني. دونك الا كانوا عندنا في الشروط كاع هاد لي دوني عندنا وعندنا ان سول انكونو فنقدروا نخرجوا هاد لي دوني. نعاودوا نديروا هاد القضيه. الوغ واش نتوما متفقين على اساس اننا لا خدينا لو كومول دامورتيسمون ديال لو ماتيريال فورد زائد لو ماتيريال كاميون فولفو راه هو هذا. دونك نحطوها هنايا كقاعده. دونك لو كومول دامورتيسمون توتال ولا نديرو ديال ماتيريال ترونسبور كيساوي لو كومول دامورتيسمون ياك ديال فورد بلس لو كومول دامورتيسمون ديال لو كاميون فولفو. حتى هنا حنا متفقين. هادي بالنسبه للقاعده. دونك هنا لو كومول دامورتيسمون ديال لو ماتيريال ترونسبور اللي قلنا هو الكومول الاجمالي ديالهم بجوج هو 300,000 و 6250. داكوغ. لو كومول دامورتيسمون ديال فورد. لو كومول دامورتيسمون ديال فورد شنو كيساوي لا فالور دونطري فوا لو طو فوا لو نومبر دو موا سور 1200. من بعد في السطر الثالث غادي نحاولوا اننا نعوضوا القيم ديالهم بلس لا فالور دونطري ديال الماتيريال فولفو بلس لو طو بلس لو نومبر دو موا سور 1200. واخا نبداو نعوضوا. هنا كندويو على فورد نورمالمون عندنا لا فالور دونطري ديالو هنايا اللي هي 135,000. ها هي نحطوها فوا لو طو هنا عندنا 50. كيفاش هنا غادي نكتب 20% منين جات؟ بما ان هنا عندنا 5% دونك اوتوماتيكمون غادي نجبدوا لو طو دامورتيسمون ديال هاد 5% من هاد القاعده اللي كنعرفوا ان بحال السؤال اللي كان قبل لو طو دامورتيسمون اش كيساوي 100 على لا دوري. وهنا نورمالمون عندنا لا دوري 5 دونك غادي نديرو 100 على 5 اللي هي 20%. دونك هاف علاش حطينا هنا 120%. الوغ واخا هنايا باش نحسبوا لو نومبر دو مو غادي نصحكم دائما انكم في الورقه ديال الوساخ ديالكم تحاولوا انكم ديروا واحد لاكس واحد الخط زمني اللي فين غادي نحسبوا فيه لي مو. الوغ فورد نورمالمون هنا كيف ما كيبان لنا عنده في 2019 عاد شرا. داكوغ دونك غادي نجيو نحاولوا نقسموا هذا الشيء 2017 2018 و 2019 غادي نعتبروها ما كايناش. دونك هنا عندنا 2017 2018 و 2019. هنا كيف ما كيبان لنا لو ماتيريال فورد تشرا في شهر 4. الوغ ندير واحد الحساب اللي ساهل. عندنا شهر 4 شهر 5 شهر 6 شهر 7 شهر 8 شهر 9 شهر 10 شهر 11 وشهر 12. دونك في 2017 دوز عندنا هاد لو ماتيريال 9 شهور. 2018 دوزو كامل 2019 دوزو كامل. دونك اوتوماتيكمون هنا 12 فوا 2 بلس 9 اللي هو 33 شهر في لو توتال. دونك هنا غادي نديرو 33 شهر سور 1200 بلس هنا لا فالور دونطري هو السؤال ديالنا. دونك غادي نخليو لا فالور دونطري في بلاصتها فوا لو طو اللي كيف ما قلنا هنايا هو 20%. الوغ هنا كيبان لنا اننا لو كاميون فولفو دخل في 2018. دونك 2018 و 2019 بما انه بدا من بدايه العام دونك غادي تكون 24 سور 1200. دونك 306 250
باش ما نصعبوش الحساب نحاولوا اننا نحسبوا كل طرف بوحدو، نحسبوا هذا المجموع ديالو وهذا المجموع ديالو. دونك هنا غادي تبقى نفس الحاجه 250. هنا غادي نحاولوا اننا نحسبوا هاد لو توتال اللي هو 135000 فوا 20 فوا 33 sur 1200 اللي هي 74250 بلس هاد لا فالور دونطري ديروها بحال ما كايناش ونحاولوا نحسبوا هادشي اللي كاين حداها اللي هي 20 فوا 24 sur 1200 اللي هي 0.4 وغنخليو هنا حداها لا فالور دونطري. هنا كيف ما كيبان لكم عندنا واحد المعادله هذه غادي نحاولوا اننا نقصوها على هذه اللي هي غادي تولي عندنا 306 250 ناقص 74250 كتساوي لا فالور دونطري فوا 0.4. داكوغ نحاول اننا نديرو هنا لا ديفيرونس. دونك ناقص 250 ناقص 74250 فهنا خرجت لنا 232000 كتساوي لا فالور دونطري في 0.4. دونك هنا كيف ما كتعرفوا كتبان لنا ان لا فالور دونطري كتساوي 232000 على 0.4 قسمة 0.4 اللي هي غتخرج لنا في الاخر لا فالور دونطري 580000. ها هو الجواب على السؤال ديال ديتيرميني لا فالور دوريجين دو كاميون فولفو. هاد القاعده اللي كيبان لكم هنا خدمنا بها اللي هي كنحاولوا اننا نجمعوا لو كومول توتال بلس لو كومول ديال لي دو زيموبيليزاسيون اللي عندنا هنا ديال اللي هو الماتيريال دو ترونسبور. كنقدروا نستعملوها باغ اكزومبل كنا كنقلبوا على لو طو ولا على لا دوري. دونك حاولوا انكم فريمون انكم تركزوا على هاد لا بارتي. دابا نحاولوا اننا ندوزو لا دوزيام لا بلوتو لا كاتريام كيسيون اللي هنا طلبوا منا اننا نحسبوا لو طو دامورتيسمون دو موبيليي دو بيرو. نحاولوا اننا نقراو لي دوني اللي عطينا هنا في لو موبيليي دو بيرو. عطينا لا دات دونطري شي حاجه اللي مزيانه، عطينا لا فالور دونطري لو طو اللي هو لانكونو اللي هنا كنقلبوا عليه، وعطينا لو كومول دامورتيسمون في 2019. داكوغ الوغ كيف ما كنا قلنا نورمالمون القاعده الاساسيه اللي منين كنجبدوا لا فالور دونطري او لا لو طو او لا دات دونطري اللي هي القاعده ديال الكومول نكونوا كنعرفوا لا دات ديال لانفونتير باش نعرفوا علاش حنا خدامين هنا. بما اننا حنا خدامين على 2019 2020 افون افونتير اللي هي 2019 دونك اوتوماتيكمون غادي نقولوا اون سي كو بحال هكا كتبين لهم منين جبتي هاد القاعده لو كومول دامورتيسمون اش كيساوي la valeur d'entrée fois le taux fois la durée sur 1200. هنا غادي ندير واحد لو سامبول اللي هو كيتسمى ليكيفالونس بمعنى هذه راه هي هذه. اشنو قلنا باش نحاولوا اننا نلقاو هاد القاعده نورمالمون باش نلقاو القاعده ديال لو طو اللي نفترض بحال قلتي الحاجه اللي كتكون في القسمه كتولي ضرب وضرب كتولي قسمه. هنا نورمالمون لا خلينا لو طو في بلاصتو هاد 1200 غادي تطلع عند لو كومول دامورتيسمون بما انها كانت قسمه غادي تولي ضرب دونك غادي تولي كومول دامورتيسمون فوا 1200 على هاد لا فالور دونطري فوا ام بما انهم كانوا ضرب وكانوا الفوق غادي يوليو لتحت. دونك هنا اوتوماتيكمون غادي نجيبو هاد القاعده لا فالور دونطري فوا لا دوري. دونك هنا منين جات هاد القاعده وهاد القاعده كتطبق حتى على لا فالور دونطري وعلى لا دات دونطري على لو نومبر دو مون. داكوغ الوغ نحاولوا اننا نعوضوا بلي دوني اللي عندنا هنا. لو موبيليي دو بيرو نورمالمون لو كومول دامورتيسمون هو 2550 fois 1200 sur la valeur d'entrée هنايا ديال لو موبيليي دو بيرو هي 85000 فوا شحال ولي موبيليزاسيون امتى خديناها 2019 وبما اننا حنا خدامين على الاخر ديال 2019 دونك 2019 اللي هو شهر 10 شهر 11 وشهر 12 دونك 3 شهور. لو مونطون هنايا هو 2550 فوا 1200 على 85000 فوا 3 اللي هو 12%. دونك لو طو دامورتيسمون دو موبيليي دو بيرو هو 12%. هنا في السؤال او شنو طلبوا منا
طلبوا منا نحسبوا لو كومول d'amortissement du matériel informatique. واخا alors هنا كيف ما كيجي كنشوفوا بلي لو ماتيريال انفورماتيك عندنا لورديناتور 1 وعندنا لورديناتور 2. داكور دونك بما ان هنا كيجي كنلقاو بلي نورمالمون لورديناتور 1 تشرى في 2016. داكور دونك هو داخل في هاد لو طابلو افون انفونتير. واخا لورديناتور نيميرو 2 كنلقاوه بلي تشرى في تال 2020. واخا دونك هنا بما ان دونك هاد لو كومول اللي حنا جالسين كنقلبوا عليه هو واحد لو كومول اللي عنده علاقه غير بلورديناتور 1. علاش؟ حيت لورديناتور 2 تشرى حتى 2020 من بعد هاد الطابلو عام مورا هاد لو طابلو. دونك اوتوماتيكمون غادي نحاولوا اننا نخدموا غير بلي دوني اللي عندنا هنا الفوق. بما ان عندنا لو مود غيكون كونستون لينيير اللي خصنا نعرفوا ان امورتيسمون كاينين جوج ديال الانواع. كاين لو مود لينيير اللي هو الكونستون اولا كاين ديغريسيف. واخا دونك نخدموا في لورديناتور 1 قاعده ديال الكومول اللي كيف ما خدمنا بها من البدايه ديال لا فيديو اللي هو الكومول دامورتيسمون. اش كيساوي لا فالور دونطري فوا لو تو كونستون فوا لا دوري سور 1200. هنا لا فالور دونطري ديال لورديناتور 1 هي 8000 فوا لا دوري. هنا باش نوريكم كيفاش غادي نخرجوا هاد لو تو. كيف ما قلنا نورمالمون لو تو كنخدموه ب 100 sur D ou 1200 sur D. هنا elle est en année هنا en mois. هنا علاش غادي نخدموا بهادي وما نخدموش بهادي؟ حيت هنا عطينا لي زاني عندنا 6 ans et 8 mois دونك عندنا لي موا. دونك اوتوماتيكمون هنا شنو غادي نديرو D كتساوي 1200 على 6 ans. 6 ans اسيدي شحال عندنا فيها من شهر؟ هي 6 في 12. 6 سنين نضربوها في 12 شهر بلس 8 موا اللي هنا في الاخر غادي تخرج لنا 1200 على 80 اللي هي 15%. دونك لو طو اللي عندنا هنايا هو 15%. هاي اللي غنحطو هنايا 15%. وهنا عندنا لورديناتور 1 تشرى في 2016. داكوغ الوغ كيف ما قلنا ديما نحاولوا اننا نحطو واحد الخط زمني باش ما ندوخوش. عندنا 2016 عندنا 2017 عندنا 2018 وعندنا 2019. 2016 2017 2018 و 2019. 2016 هنا شحال هاد لو ماتيريال ضرب عندنا شهر 4 شهر 5 شهر 6 شهر 7 شهر 8 شهر 9 شهر 10 شهر 11 شهر 12 ضرب عندنا 9 شهور. 2017 12 شهر 2018 12 شهر 2019 12 شهر. دونك هنا في الحساب ديالنا غادي نديرو 12 في 3 بلس 9 اللي هي 45 سور 1200 اللي في الاخر شحال غادي تخرج لينا 8000 فوا 15 فوا 45 سور 1200 اللي هي 4500. السؤال الاخير هنا شنو طلبوا منا اننا on doit calculer enregistrer les dotations aux amortissements de l'exercice 2020. داكوغ الوغ بالنسبه للسؤال الثاني نمشيو نحاولوا اننا نبداو نخدموا على لي دوتاسيون. داكوغ شحال عندنا من ايموبيليزاسيون؟ عندنا لي فري عندنا لي كونستركسيون عندنا لو ماتيريال ترونسبور عندنا لو موبيلي البيرو عندنا لو ماتيريال انفورماتيك. دونك نبداو ناخذوا ايموبيليزاسيون نحاولوا نحسبوا ليها لا دوتاسيون ديالو. الوغ بالنسبه لي فري كيف ما كنعرفوا لي فري نورمالمون كيتحسبوا لو كومول ديالهم ولي دوتاسيون ديالهم كيتحسبوا على حسب العام. دونك هنا بما انهم تشراو في 2018 دونك اوتوماتيكمون غادي تكون عندنا لا نويتي هي لا دوتاسيون هي كتساوي لا فالور دونطري فوا لو تو اللي هو هنا عندنا لينيير اللي هو تو كونستون. داكوغ دونك اوتوماتيكمون انويتي ديال لي فري شحال كتساوي؟ غادي تكون كتساوي لا فالور دونطري. هنا لا فالور دونطري عندنا هي 140000 غادي نضربوها في لو تو كونستون اللي عندنا هو 20%. 40000 في 20% هي 28000. ها هو الجواب ديال لا دوتاسيون الاولانيه ديال لانويتي الاولانيه. عندنا بالنسبه للكونستركسيون لي كونستركسيون نورمالمون عندنا
le taux d'amortissement ديالها elle a 20 ans وعندنا elle a été achetée في 2008 دونك هي ما غاديش تكون totalement amortie حتى ل 2028 دونك اوتوماتيكمون هي جات وسط العام وبما انها هنايا ما لقينا بلي انها ما تباعتش دونك غادي ناخذوا لا دوطاسيون على اساس انها في العام كامل دونك اوتوماتيكمون لا نويتي هنايا هي غادي تساوي لا فالور دونطري فوا لو تو كونستون. الوغ هنايا نورمالمون كنعرفوا ان لا نويتي كتساوي لا فالور دونطري فوا لو تو كونستون ولكن قبل ما اننا ندوزو لهاد القاعده هنا كيف ما كيبان لنا هنا في لو طابلو عندنا واحد لو بوين دانتيروغاسيون اللي هنا فين خصنا نحسبوا لا فالور دونطري داكوغ كيف ما قلنا قبل باش نحسبوا لا فالور دونطري غالبا كناخذوها من القاعده ديال الكومول دونك هنا نحطوا واحد القاعده ديال الكومول كومول دامورتيسمون اش كيساوي لا فالور دونطري نديرو هنا اون سي كو cumul d'amortissement qui c'est la valeur d'entrée fois le taux constant fois le nombre de mois sur 1200 نديرو ديما l'équivalence بمعنى la valeur d'entrée هنا شنو كتساوي لينا la valeur d'entrée كتساوي لينا le cumul d'amortissement fois 1200 على le taux constant fois m هنا le cumul عندنا هو 460000 fois 1200 على لو تو كونستون اللي هو عندنا قلنا 20 عام دونك هو 5% كنا حسبناه في ليكزارسيس اللي قبل فوا لو نومبر دو موا هنا باش نعرفوا لو نومبر دو موا اوتوماتيكمون كيف ما قلنا قبل دائما كنديرو ان اكس دو طون باش ما ندوخوش هنا عندنا 2008 2009 2010 2011 12 13 14 15 16 17 18 و 19 دونك هنا في 2008 نورمالمون لي موبيليزاسيون هنا كيبان لنا باللي تخدات في شهر 7 دونك عندنا 6 شهور في 2008 كيفاش حسبتها درت 13 موان 7 صافي هنا 12 المهم اكسيتيرا دونك شحال عندنا هنا من عام 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 دونك عندنا 11 عام كنديرو 12 في 11 عام زائد هاد 6 اللي هي 138 دونك شحال دوزنا من شهر 138 شهر فوا 138 هي دونك هنا الكومول شحال غادي يساوي لينا هنايا هو 460000 فوا 1200 انا سمحوا لي ما خصهاش تكتب البورسونتاج فوا 5 فوا 138 هنا الكومول كيساوي 800 كيف ما كيبان لكم كيساوي 800000 حنا دابا يلا خرجنا بلوتو لا فالور دونطري هي 800000 دونك هنا نورمالمون لا نويتي غنرجعوا لهنا القاعده لا نويتي قلنا هي لا فالور دونطري اللي هي 800000 فوا لو طو اللي كنا هنايا نورمالمون ديجا حسبناه في هذا السؤال هذا اللي هو 20 طون اللي هو 5% فوا 5% 800000 فوا 5% كتساوي لنا 40000 هذا هو الجواب ديال لا دوطاسيون الاولانيه ديال لا دوطاسيون الثانيه ديال كونستركسيون هنا باقي لنا دوطاسيون ديال لو ماتيريال دو ترونسبور فورد و كاميون الوغ دائما هنايا نمشيو نكتبو لا نويتي ديال ماتيريال ترونسبور كتساوي شنو كتساوي هاد لا نويتي ديال فورد بلس لا نويتي ديال فولفو من بعد هنايا ونرجعو نكتبوا المونطون ديال هاد لي دو زانويتي داكوغ الوغ هنا كيف ما قلنا نحاولوا نحسبوا لا دوطاسيون ديال فورد الوغ انويتي ديال فورد شنو كتساوي هنا عندنا فورد تشرى في 2017 5 سنين دونك غادي نحاولوا نمشيو نشوفوا في 2020 شنو كان وقع هنا في 2020 نورمالمون كانت بحال قلتي عندها العام كامل ديالها دونك اوتوماتيكمون غادي نديرو لا فالور دونطري فوا le taux constant plutôt fois le taux linéaire ou le taux constant c'est la même chose donc هنا la valeur d'entrée ديال Ford هي 135000
fois 5 سنين donc 5 سنين donc 20% plutôt اللي هنا نشوف شحال تخرج لينا 27000 دونك هنا لانويتي ديال فورد هي 27000 نكتبوها هنا هذيك الساعه باش في الاخر ان شاء الله في الامتحان الوطني نحاولوا ديما اننا نكونوا كاتبين هادشي اون ديتاي باش فاش هو كيكون كيصحح المصحح ما يلقاش مشكل بلس الوغ نحسبوا عاوتاني لانويتي ديال فولفو شنو هنا عطاونا في فولفو هنا في فولفو عطاونا انه لا دات دونطري ديالو في 2018 داكوغ و لا فالور دونطري نورمالمون كنا ديجا حسبناها اللي هي 580000 دونك اوتوماتيكمون اش غادي نديرو هي لا فالور دونطري فوا لو تو كونستون اللي هي كيف ما قلنا هنايا 580000 فوا 20%. كيف ما كيبان لكم هنايا في الاسئله اللي قبل كنا ديجا حسبناها هنايا وخرجت لنا فالور دونطري 580000 دونك هنا فاش غادي نحسبوها هادي شحال تخرج لينا 580000 فوا 20% 116000 دونك هادي هي لانويتي ديال فولفو و لانويتي ديال فورد دونك اوتوماتيكمون هنا لانويتي ديال الماتيريال دو ترونسبور شنو كنديرو لها كنزيدو عليها 116000 ديال انويتي ديال فولفو شحال غتخرج لينا هنايا غادي نديرو هنايا لا سوم ديال هادو بجوج 116000 بلس 27000 هي 143000 هاد لو مونطون هذا هو اللي غادي ان شاء الله ندخلو في لو جورنال هنا بقى لينا لانويتي ديال لو موبيليي دو بيرو هنا كيف ما كيبان لنا هو تشرى في 2019 دونك لانويتي لا دوطاسيون او زامورتيسمون ديال 2020 دونك عاوتاني حتى هي وسط العام وبما انه لينيير دونك ما غاديش يكون عندنا مشكل دونك انا عاوتاني لا فالور دونطري لانويتي كتساوي لا فالور دونطري فوا لو تو كونستون اللي هي هنا لا فالور دونطري هي 85000 كنضربوها 12% هاهي 85000 فوا 12% اللي هي غادي تخرج لينا 10200 بالنسبه للانويتي ديال موبيليي دو بيرو هنا غيبقى لنا ماتيريال انفورماتيك ديرو كيف ما درنا للماتيريال ترونسبور قلنا لانويتي ديال الماتيريال انفورماتيك كيساوي انويتي ديال اوردي 1 بلس انويتي ديال اوردي 2 المهم هنا نخليو بلاصه ديال الجواب هنا عندنا لوردي 1 لوردي 1 انويتي ديال لوردي 1 شنو كتساوي عندنا لوردي 1 تشرى في 2016 6 اي 8 موا دونك اوتوماتيكمون وسط العام دونك هنا بما انه الطو كونستون دونك هنا ما نلقاوش مشكل لانويتي كتساوي في فالور دونطري فوا لو تو كونستون اللي هي هنا نورمالمون لا فالور دونطري هي 8000 فوا 15% كنا لقيناها 8000 فوا 15% اللي هي كتساوي 1200 وبالنسبه لانويتي ديال لورديناتور 2 شنو كتساوي هنا عندنا لو طو ديغريسيف داكور بما اننا هنا عندنا 6 اي 8 موا وبما ان عندنا ديغريسيف فاوتوماتيكمون كناخدو لو طو كونستون اللي هو هنا عندنا 15 وغنضربوه في 3 في لو كويفيسيون اللي هو اللي غيخرج لنا لو طو ديغريسيف دونك اوتوماتيكمون هنا بما ان 15 في 3 هي 45 دونك هنا نحطو في لو طو 45% فوا هاد لورديناتور 2 شحال دوز 2020 شهر 10 شهر 11 وشهر 12 دونك 3 موا sur 1200 دونك غنحاولو نديرو لو كالكول اللي هي 4000 فوا 45 فوا 3 sur 1200 غتخرج لينا 450 هذا بالنسبه للورديناتور 1 وبالنسبه للورديناتور 2 on va essayer de faire le calcul باش نحسبوا لانويتي ديال لو ماتيريال انفورماتيك كامل جلوبال اللي هي 1200 ها هي بلس 450 اللي هي
1650. Donc ها هي l'annuité اللي غنحتاجو في الماتيريال انفورماتيك. ندوزو دابا لو جورنال. الوغ هنا السؤال كيفاش غادي نديرو لا كونطابيليزاسيون، بمعنى كيفاش غادي نعمرو هاد لو جورنال وكيفاش غادي نخدمو هاد لو جورنال. كيف ما كيبان لكم هنا في لو ديبي كنكون عندنا 3 كونط نورمالمون، سوا كيكون عندنا لو كونط ديال لا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون دي ايموبيليزاسيون اون اون فالور اللي كان عندنا لي فري، وكاين لو دوزيام كونط اللي هي لا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون دي ايموبيليزاسيون انكوربوريل اللي ماشي هي اللي مكتوبه هنايا، كاينه انكوربوريل اللي عندها علاقه بلي بروفي وبلو فون كوميرسيال. وكاين لو تروازيام كونط اللي هو لا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون اوز امورتيسمون دي ايموبيليزاسيون كوربوريل، اللي هما دابا هادو اللي عندنا هنايا بحال كونستركسيون، ماتيريال ترونسبور، موبيليي دو بيرو، ماتيريال انفورماتيك. داكور. دونك هنا بما ان ما بروفي وما عندناش فون كوميرسيال، دونك غادي نحتاجو غير هاد لي دو كونط. هاد لي دو كونط نورمالمون كيتجمعوا كيكون فيها لا سوم ديال كاع لي زيموبيليزاسيون اللي عندهم علاقه بديك لا روبريك ديالهم. داكور. دونك هنايا في هاد لو كونط هذا نورمالمون غادي خصنا نديرو لا سوم ديال كونستركسيون، ماتيريال ترونسبور، موبيليي دو بيرو وماتيريال انفورماتيك. غادي نمشيو نيشان لي كونط ديال لي زامورتيسمون اللي كيكونوا في لا كلاس 2 اللي عندي فما هنا كيبان لكم سي دي كونط سبيسيفيك اللي عندهم علاقه مع كل ايموبيليزاسيون. هاهي كيف ما هنا كيبان لكم عندنا لامورتيسمون ديال لي فري بريليمينير، كنلقاو اوسي لامورتيسمون ديال لي كونستركسيون، كنلقاو اوسي لو كونط ديال الامورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور، وكنلقاو اوسي لو كونط ديال الامورتيسمون دو موبيليي دو بيرو، وحتى لامورتيسمون دو ماتيريال انفورماتيك. دونك هنا سي بحال هكشي في لا كلاس 2 كيكون ان كونط سبيسيفيك على ليموبيليزاسيون اللي حنا خدامين عليها. هادشي اللي كتبت هنا في لا كلاس 2. دونك هنا نحاولوا اننا ناخذوا هاد لي مونطون ديال لي دوتاسيون نعمروهم هنايا في لو جورنال. لي فري قلنا هي 28000، دونك حطيناها في لو كونط ديال لا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون دي ايموبيليزاسيون اون اون فالور في الديبي، وحطيناهم حتى في لو كريدي. بالنسبه لي زامورتيسمون ديال لا كونستركسيون هنايا كنا لقيناهم فاش كنا حسبناهم لقيناهم هي 40000، دونك اوتوماتيكمون غنحطوها هنايا. نقلبوا دابا على لانويتي ديال لو موبيليي دو بيرو. هنا لانويتي ديال لو موبيليي دو بيرو هنا خرجت لينا هي 10200، دونك اوتوماتيكمون هنا موبيليي دو بيرو غادي نديرو 10200. وبالنسبه لامورتيسمون دو ماتيريال انفورماتيك هو كنا لقيناها هي لا سوم ديال اورديناتور 1 مع الاورديناتور 2 اللي هي 1650. هيا نكتبوها هنايا. وبقى لينا لامورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور اللي هو 143000، حتى هي غادي نكتبو لو مونطون ديالها هنايا. في هاد لو كونط كيف ما قلت لكم غادي خصنا نديرو لا سوم ديال هاد الثلاثه ديال هاد الربعه، غادي نديرو 40000 بلس 10200 بلس 1650 بلس 143000 اللي في الاخير غادي تخرج لنا 194850. وبيان سور في اي جورنال اللي غادي ننصحكم هو ان نورمالمون في لي جورنال ما خصكمش ديروا بحال هكا دي زابريفياسيون. انا درت لي فري حيت ما كانش عندي بلاصه، مي في الامتحان الوطني ولا في اي امتحان من الاحسن انكم تكتبوا لو كونط بحال اللي عندكم في بلان كونطابل دو ا ا زد. وما نساوش لو ليبيلي اللي هو دوتاسيون دو ليكزارسيس 2020 بما اننا حنا هنايا خدامين على ليكزارسيس 2020. هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لا فيديو. كنتمنى انكم استفدتوا هاد ليكزارسيس حيت الصراحه هاد ليكزارسيس فيه بزاف ديال لي كالكول، ومن هادوك لي كالكول هما اللي كنتبازاو على لو جورنال وعلى لي طابلو دامورتيسمون على ليكستري دو بيلون. دونك من الاحسن الواحد يكون كيركز على هاد لي كالكول باش ما يخطاش فيهم، باش ان شاء الله يحصل على نقاط عاليه. وفي الاخر كنتمنى لكم التوفيق وجو سويت ان تري بون كوراج. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، وما تنساش زاك غيبقى معاك حتى تجيب الباك. تهلا ليا في راسك.